السلام عليكم. في معنيين أو مصطلحين أو مفهومين من مفاهيم التسويق أحيانا الناس بتخلط ما بينهم شوية، اللي هو مصطلح الترويج ومصطلح التوزيع، والاتنين في الحقيقة يكادوا يكونوا عكس بعض، رغم ان هم طبعا معنيين مكملين لبعض، والاتنين من العناصر الأربعة من المزيج التسويقي. أول عنصر اللي هو الترويج معناه ان انت بتوعد العميل بقيمة معينة، بتقوله انت لو اشتريت المنتج بتاعي ده هيوصل لك المنفعة الفلانية، المنتج بتاعي ده فيه الخصائص الفلانية، فانت بتحاول من خلال الترويج انك تجذب العميل لشراء المنتج بتاعك. التوزيع بقى، التوزيع هو المتعلق بانك توفي بوعدك اللي انت وعدته للعميل في عملية الترويج. لما قلت له ان انت هتستفيد كذا من المنتج، التوزيع بيقولك فيد العميل بقى فعليا بالوعد ده، اعمل له القيمة اللي انت وعدته بيها، نفذ له الحاجة اللي انت قلت له انك هتنفذها، قدم له منتج بيغطي الاحتياج اللي انت قلت له عليه في عملية الترويج. ولكن الخلط بقى بيجي منين؟ الخلط بيجي من انه احيانا ممكن يحصل ان الترويج والتوزيع يكونوا هما الاتنين في مكان واحد. على سبيل المثال، واحد عمل موقع الكتروني مثلا، فهو عمل الموقع الالكتروني عشان يشهر نفسه، عشان لما حد يبحث عن حاجة على جوجل يلاقي الموقع بتاعه، فالراجل ده يتشهر ويتعرف. وفي نفس الوقت قد يكون الموقع ده هو اللي الناس بتطلب من عليه المنتج، فيبقى الموقع ده هو طريقة التوزيع وهو برضو طريقة الترويج، ولكن بالطبع هما معنيين مختلفين تماما، لازم نفرق ما بينهم. السلام عليكم.